السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم اختكم ام عماد من قناة ام عماد للطبخ. واش راكم خياتي؟ ان شاء الله هاد la vidéo يلقاكم كاملين بخير وعلى خير نتوما وكامل الناس العزاز عليكم. جيتكم بعد هاد الغياب هذا ولا غير خياتي، غير توحشت القناة وتوحشتكم خياتي، توحشت التعليقات ديالكم. ان شاء الله تكون هاد العودة هذه ميمونة ان شاء الله، وتكون عوده قوية ان شاء الله. المزيد من الوصفات والجولات مع اختكم ام عماد ان شاء الله، اللي تتمنى تكونوا دائما تكونوا ما نسيتوهاش وتكونوا دائما من الداعمين لها المتتبعات الوفيات ديالي. ربي يخليكم ان شاء الله. قبل ما نبداو هاد la vidéo هادية، نتمنى خياتي كاملين معايا انا وياكم وكامل السامعين كامل ان شاء الله ندعي، وان شاء الله كاملين مجميع اللي يكون مريض ان شاء الله ربي يشافيه. ان شاء الله ربي يرفد الضر على كل مريض ان شاء الله، امين يا رب العالمين. يشفي مرضانا ومرضى المسلمين وين ما كانوا، وان شاء الله ربي يرحم موتانا وموتى المسلمين امين. منهم عمتي ان شاء الله ربي يرحمها برحمته الواسعة اللي توفات في سبتمبر هذا اللي فات، ان شاء الله ربي يوسع عليها ضيقه القبور ويرحم موتانا وموتى المسلمين. كما راكم تشوفوا خياتي، هذا البوفي هذا اللي كان نهار الافتتاح تاع هذا المحل اللي اسمه مينا Création de Luxe، اللي موجود في قايدي برج الكيفان. Google Maps يوصلكم حتى باب المحل. هنايا درت يعني درت لكم هكذا جولة. انا قلت شحال وانا نقول ندير جولة، هذا وين كتب المكتاب. نبداو على بركة الله خواتاتي، نقولوا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نبداو الجولة تاعنا خواتاتي بهذا القفطان هذا الجزائري. واش نقول لكم، ما شاء الله. قفطان bien chargé، يعني شوفوا les détails ديالو كيفاش. شوفوا le dos كيفاش راه معمر ما شاء الله. Devant عنده une petite traîne هكذا. شوفوا les manches كيفاش bien chargés. هادو ما يليق، هذا القفطان هذا يليق يعني la mariée، يليق تلبسوا خوت العريس، خوت العروسة، يمة العريس. المهم واحد يكون propre، parce que يعني حاجة de classe. هنايا شوفوا هذا القفطان هدايا جاي بالقضيفه تاني، شوفوا شحال الشباب ما شاء الله، ريامة البرد. هذا القفطان تاني شوفوا خياتي، انا هذا يدي لي عقلي، انا هذا واش نقول لكم ما شاء الله bien chargé. تشوفي هكذا الصورة ما تمدلوش حقه، مقوت عنده فيه les détails. شوف معقش bien chargé. شوفوا قربت لكم هكذا يعني la cam هكذا شوية de proche باش تشوفوا كيفاش التفاصيل ديالو، كيفاش هاد القفطان هذا bien chargé. واش نقول لكم، هذا كي تلبسي هذا ما تزيدي والو، تلبسيه غير هو ما تزيدي حتى حاجة، هذا و la robe blanche برك. مقوت شباب انا يعجبني بزاف هذا القفطان تاني خياتي. شوفوا تاع الشتاء يعني يليق هكذا ايامات البرد. واش نقول لكم، دافي دافي. وشوفوا كيفاش chargé، شوفوا لي خياتي كيفاش bien chargé ما شاء الله. وشوفوا خياتي والله غير حاجة اللي تشوفوها هكذا معلقه ما تشوفوهاش كيما تشوفوها هكذا قدامكم de proche، يعني حاجة روعه روعه شابه بزاف. شوفوا كيفاش كي نقرب لكم هكذا، شوفوا كيفاش يبانوا شوية التفاصيل ديالو كيفاش يعني يبري، فهمتوا هكذا في الكاميرا هكذا، يعني ما يبان لكمش la brillance ديالو par rapport كي تكونوا هكذا قدامه. شوفوا كيفاش هكذا نرفد لكم هكذا شوية، شوفوا التفاصيل ديالو كيفاش ما شاء الله روعه. هذا القفطان تاني bien chargé. هدايا تاني les manches ديالو جايين في ماشي foulard، tulle travaillé. شوفوا كيفاش تاني معمر. واش نقول لكم تاني ما شاء الله. هذا القفطان هذا راه موجود في الانستغرام مينا Création de Luxe، تاني تصيبوه راهو يعني كاين، وكاين تاني في القناة، عندها القناة في sur YouTube كاين هكذا شوية حوايج. هنا تاني كاين قفاطن، كاين في ال simple تاني. شوفوا نتوما يعني واش حبيتو، دوكا حبيتي حاجة simple كاين حاجة simple، حبيتي حاجة bien travaillée كاين. هنايا هذا تاني شوفوا style شاوي كيفاش الشباب يعني اللي العروسة. واش نقول لكم، شوفوا la couleur شابه باهيه، الخدمة مخدوم، راهو مصور تاني في الانستغرام، روحوا شوفوه bien يعني ملبوس وكلش. هنا تاني هذا القفطان تاني هنايا يعجبني تاني بزاف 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 ما شاء الله. جاي شوفوا من الفوق هكذا une pièce، ومن تحت هكذايا جاي فيه deux pièces، فيه هدايا ال tissu هدايا واسمو بروكار مع يعني الداخلة تاعو كيفاش يقولوا. المهم. تسمى من الداخل جاي هكذا في ساتان هكذايا، ساتان جاي ثقيل، واش نقول لكم، و travaillé وشباب باهي ما شاء الله. هنا تاني كاين هذا القفطان هدايا جاي بروكار هكذايا، جاي شوية هكذا simple، ماشي bien chargé، mais متحوف شباب، يعني خفيف تلبسيه ما شاء الله. كاين خياتي، كاين الحزامات، كاين محزمات، كاين عندها كيما يقولوا حاجة اللي تتلبس معاهم، يعني قفطان عندها les accessoires اللي يليقوا معاه، تاني يتكراو مع الحوايج. كاين هكذا تاني هذا القفطان تاني يعني شوية simple par rapport الاخرين. كاين تما كاين كامل les modèles. شوفوا simple mais بصح الشباب، شوفوا la couleur ديالو، شوفوا الخدمة ديالو، يعني ما شاء الله حاجة خفيفة، كل واحد واش يحب، كاين يحب حاجة ثقيلة، كاين يحب حاجة خفيفة. هذا تاني style شاوي تاني، شوفوا شحال شباب ما شاء الله. شوفوا الخدمة تاعو جاي شغل berbère، جاي واش نقول لكم، تاني خدمة تاعو جاية خفيفة هكذا و simple وشباب باهي باهي ما شاء الله. كاين واحد اخر style شاوي تاني ما صورتوش، جاي شغل بدرون من التحت، راهو مصور تاعنا تاني عندها في الانستغرام، دخلوا شوفوه مينا création de luxe قلت لكم. وهنا راني درت لكم جولة تاني في les caracos، عندها شوفوا les caracos واش نقول لكم روعه ما شاء الله. يعني même les prix raisonnables ما شاء الله. عندكم شوفوا les robes blanches، شوفوا عندكم الكرا من 150 حتى 1,500,000، ça dépend انتي واش تحبي. voilà كيما هذاك الكراكو، شوفوا شحال الشباب جاي عنده مش عارفه جاي هكذا ماشي برنوس، façon يليق بزاف هكذا العروسة، parce que فيه une traîne هكذاك من اللور شباب بزاف بزاف. هذاك الباج هذا تاني في ال grenat عندها façon كاين les caracos، شوفوا شابين و bien bien travaillés، surtout هذا شوفوا يعجبني بزاف بزاف ما شاء الله. même هذاك اللي قبلو فيه تاني سروال تلقاه في ال rouge، façon شوفوا نتوما خيروا le haut، وشوفوا السروال، كاين السراول مدورين، كاين سروال شلقه، كاين بدرون، انتي واش حبيتي باش تحبي تماغيه عندها. façon عندك كي توصل تما عندك le choix. voilà هدايا تاني وقيله مش عارفه واش اسمه، وقيله غليله façon تحبي تلبسيه ب la jupe، تحبي تلبسيه بالبونطالون، تحبي تلبسيه بالسروال الشلقه، انتي واش حبيتي. هذا تاني بدرون. هنايا جولة شوية درت ندير لكم شوية les robes soirée. تاني كي حبيتي تاني تكوني حبيتي زعما تكوني بروش هكذا، تحبي تديها حاجة هكذا au voile من التحت حاجة. هذه تاني la robe جاية شوية simple mais بصح شابه، surtout portée. شوفوا حاجة واحدة اخرى، شوفوا هكذا في ال cintre تبان لك حاجة، mais portée une autre chose، حاجة واحدة اخرى شابه. هذه تاني la noire تاني شابه، جاية في ال simple هكذا sans manches شابه تاني. هذا الموديل تاني شباب، يعني classe، حاجة تزيدي لها هكذا ستريس كيفاش نقولوا هكذا حاجة في ال argent و يعني في الصباط هكذا en argent تاني حاجة classe. هنا كاين les robes kabyles، ما صورتها بزاف، صورت غير هادية. كاين les robes kabyles ما شاء الله، كاينه وحده واش نقول لكم روعه، راهي محطوطة في القناة، راهي كاينه عندها une pièce unique، ما كاش مشتاج كامل في الجزائر. هنا les robes blanches خياتي، شوفوا ما قدرتش نجبدهم parce que تقال في les cintres، اني صورتكم هكذا غير من ال cintre هكذا، راني قربت لكم شوية باش تشوفوا. وكاين وحده مصوره راني ديتها من القناة تاعها، شوفوا هذه تاني راهي مصوره في القناة ديالها. شوفوا كيفاش جاية la robe blanche ما شاء الله تاني روعه. كاين خياتي، كاين les modèles تاع les robes blanches ما شاء الله، كاين اللي تحب هكذا، اللي تحب sans manches، كاين manches longues، كاين sirène، انتي واش حبيتي، كل وحده ب le choix ديالها. هذه الجولة خياتي اللي خيرتها لكم نهار اليوم، نتمنى تكون عجبتكم ان شاء الله. ولا عجبتكم بلا ما نوصيكم، على بالكم التعليقات هذه هي باش يطلع la vidéo، parce que بعد الغياب هذا تكون القناة يعني طاح لها التفاعل. هنا خياتي نوصل معكم الى نهاية هاد la vidéo هديه، نختموا هاد la vidéo بهاد la robe blanche هديه. ان شاء الله العقوبة لكل طفله، ان شاء الله تمد يديها للحنه، امين يا ربي. ان شاء الله نفرحوا بكامل بنياتنا كاملين ان شاء الله. هنا نوصل معكم خياتي الى نهاية هذا الفيديو هذا، ما بقى لي غير نقول لكم خواتاتي نخليكم على خير، ودمتم في رعاية الله وحفظه، ومع السلامة.